السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال القلايه الهوائية لوكسيكا اللي الكثير منكم قالوا لي شاركيها معنا في اي حاجة واللي تحطها هنا تشاركيها معنا، وانا كنشكركم بزاف بزاف بزاف، والشكر قليل في حقكم، لان داك les j'aime اللي كتخليو ليا والتعاليق الزوينة اللي كتخليو ليا وكتدعيو معايا وكتشكروني بزاف بزاف، انا ما نقدرش ما نحطش لكم شي حاجة كنديرها خاصة بالقلايه الهوائية. هذا هو اللي خلاني وزعمني باش نبدا نحط لكم حتى انا اي حاجة غنبدا نحطها لكم على القلايه الهوائية. هنايا كي كتشوفوا بديت غادي ندير ان شاء الله ال beignet. هنايا درت الزيت في ال panier، كندير غير شوية ديال الزيت بحال هكا، شوية كنمسح بها بالشيته في ال panier صافي، وغادي نبدا ندير ال beignet. بالنسبة لل beignet درت ال beignet عادي، طريقه ال beignet راه معروفة. حاليا دابا كنشارك معكم انا غير القلايه الهوائية حيت هي اللي داير عليها الفيلم صافي. بديت كنستف هنايا في ال beignet، هانتوما كتشوفوا كيجيوني تساؤلات كثيرة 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 بزاف، بشحال خديتيها، من عند من خديتيها، بشحال الثمن ديالها، شحال فيها من واط، واش كتاكل الضو ولا ما كتاكلوش. وانا هاد الاسئلة كلها جاوبتها في الفيديو ديال اللي العنوان ديالو حقيقة القلايه الهوائية بعد الاستعمالات. يعني جاوبت غير كاين الناس البعض منهم اللي كمل الفيديو واستافد، وكاين الناس اللي ما كملوش الفيديو ما استافدوش، وكيبقى يتكرر ليا هاد الاسئلة هذه كتكرر ليا، وانا كنجاوب كل واحد بوحدو، كنجاوب كل واحد بوحدو. خاصكم تبقاو تكملوا الفيديو حتى الاخر باش تستافدوا، او هبطوا للتعاليق وشوفوا الاجوبة اللي كنجاوب انا على الناس. المهم انا غنخلي هاد الاسئلة هذه اللي سالوني الناس غادي نخليها ان شاء الله. غادي ندير واحد الفيديو عاوتاني خاص غير ما غندير فيه لا طياب لا والو، خاص غير بالاسئلة وخاص بشحال واش كتاكل الضو ولا ما كتاكلش، منين خديتها والاثمنه. يعني غادي ما غنخلي حتى شي واحد كاع داك الاسئلة اللي كتدور في الذهن ديالو غادي نديرها خاصة بالقلايه الهوائية، فيديو خاص بلا طياب بلا ما فيه لا طياب لا حتى شي حاجة. هنا كتشوفوا ال beignet هو هذا، يعني دهنت غير شوية ديال الزيت من التحت ودهنت غير شوية ديال الزيت من الفوق، وهانتوما كي كتشوفوا النتيجة. واخا تشوفوا بحال هكا ما شبعانش زيت، ولكن راه كيجي ما نعاودش لكم كيجي بنين بنين بنين، وما كتجيش هذيك فيه داك التزعليكه ديال الزيت. هنا عاوتاني درت، هنا غندير عاوتاني المسمن، المسمن اللي كيكون ديال الشحمه، غير انا ما كندير فيه الشحمه، كندير فيه هنايا غير البصله وكندير فيه المعدنوس وكندير فيه شوية الملحة، شوية ديال التحميره، شوية ديال الابزار، صافي. وكنبداو هنا نديرو المسمن. وتحية لسعيده تحية لسعيده من هذا المنبر، هي اللي خدمت معايا هذا المسمن هذا. كنا تشهيناه ودرناه وقلنا ما عرفتش يصدق في القلايه الهوائية ولا ما يصدقش، وفعلا والله العظيم الا جا رائع. انا كنجرب وكنحاول كنشارك معكم اي حاجة لانكم تستاهلوا كل خير، لان كتخليو لي تعاليق زوينة وكديروا لي les j'aime الفيديو و les j'aime الفيديو اللي شي حاجة اللي هي مهمة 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 بزاف. يعني الا ما كانوش les j'aime راه بحال كنضربوا تماره هكاك باطل وصافي. صافي هنايا درت كي كنقول لكم ديما المسمان وهادشي ديال الفلفله والبنجان وهادشي ال système ديال الفريت انا هو اللي كندير. صافي درت، واخا ديروا ال système ديال الفريت كتبقى ديما عينكم ميزانكم. دوزوا واحد 10 دقائق وحلوا وعاوتاني قلبوا، وهي راه automatiquement كتسدها، كتعاود تكمل خدمتها، كتخرجها، كتقضي الغرض، عاوتاني كتسدها، كترجع تكمل الحرارة ديالها علاش كانت. باش قلت لكم البنات زوينة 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 بزاف بزاف، انا عيا ما نشكرها لكم، راكم عارفيني انا في الكلام ديالي كنهضر بواحد المصداقية الحمد لله، عارفه راسي ما تنكذب ما حتى شي حاجة في هذا الشيء هذا، كنهضر بوضوح. يعني كي قلت لكم انا راه ماما خداتها مسكينه تصيدت فيها هي واختي، ديك ديال الراف كنت شاركتها معاكم، راه فيديوهات رانا حطاهم، يعني ما صدقتش ليها مسكينه، يعني عذبتني لا في الحرارة لا في اي حاجة، كتبرد وما كطيب لهاش مزيان. اللي بغى يستافد راه كاينين فيديوهات يدخل ويشوف. انتم كتشوفوا حدا عينيكم هذه ديالي، شوفوا كيفاش خرجت المسمن تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يحفظها. شوفوا المسمن كي خرجته ديال الشحمه، انا ما كندير فيه الشحمه كي قلت لكم. هنايا درت الزريعه عاوتاني. هنا درت الزريعه البيضاء البنات، انا من عشاق الزريعه الكحله والزريعه البيضاء، ديما عندي هذا الموال كنقول لولدي سير جيب لي الزريعه، نعيط لعاود لراجلي جيب لي معاك الزريعه. دابا تهنيت وليت كناخذ نص كيلو كنحطو في الدار، لا ديال البيضاء ولا ديال الكحله، وقت ما رشقات ليا بغيت نتفرج في شي حاجة ولا شي فيلم ولا شي لعبه بحال هكا كنديرها وكنقليها، وانتم كي كتشوفوا خرجت محمرة غزاله، كنقليها وكنحطها وكنبقى نتفرج وناكل منها. صافي هنايا حطيتها، راني كنحط فيديوهات اي حاجة كنديرها كنحطها البنات، غير تابعوني غنبقى نحط لكم اي حاجة كتعلق بالقلايه الهوائية، راه مازال غنحط الا لقيت les j'aime ديالكم والتعاليق ديالكم زوينة، اي حاجة بغيتوها حطوها ليا في التعاليق، اي حاجة بغيتوها حطوها ليا في التعاليق باش ندير لكم فيديو عليها ان شاء الله، وكنجاوبكم، وبقاو تكملوا ديما الفيديو حتى الاخر باش تستافدوا. هنايا صوبت سميتو البيتزات، درتهم بحال هكا، ولكن راني طيبتهم بعدا في المقله باش يجيوني هكا في الهزة، ملي نبغي نحطهم في القلايه الهوائية يجيوني في الهزة مزيان باش كيبقاو شادين الفورمة ديالهم. طيبتهم نص طيبة غير شوية، داك القضية ديال اللي كديروا البيتزا في المقله كطيبوا داك سميتها pâte. صافي هنايا درت مطيشه، حتى انا الصلصه ديالهم، هاد الصلصه كناخذها من بيم، انا كناخذها جاهزة. هنايا درت الكفتة، درت جوج، درت ديال الكفتة ودرت ديال الطون. انا درت شوية ديال الفلفله من الفوق بحال هكا، درتها عليهم من الفوق. صافي وغادي ندير الكفتة من الفوق وهذا، والاخرين عاوتاني غندير فيهم الطون، غندير تما الفلفله من تحت وغادي ندير فيهم الطون، وكتجي زوينة البنات، كتجي رائعة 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 من داك الشرفيع. يعني اي حاجة درتها كتجي زوينة، ما كايناش شي حاجة اللي درتها وما جاتش زوينة. وكتعرفوني انا الا انا غنبقى اي حاجة غنحطها لكم كانت زوينة غنقول لكم زوينة، كانت ما صدقتليش غنقول لكم ما صدقتش ليا. ولحد الان الحمد لله ما كايناش شي حاجة درتها وما صدقاتش ليا فيها. والكثير منكم اللي قالوا لي كيسحبهم انا الكيكه غير كذبت عليهم، رغم ان الفيديو باين بوضوح وحاطه الفيديو ديال الكيكه، درتها سواء في الفيديوهات القصيرة ولا سواء في الفيديوهات الطويلة، حطيت الكيكه وشاركتها معاكم في ال moule كيفاش درتها وكيفاش حطيتها. هادشي كله ان شاء الله غادي نجاوبكم عليه في الفيديو اللي قلت لكم ما فيه لا طياب لا حتى شي حاجة، لان الكيكه بزاف منكم اللي ما صدقت لهمش. ما عرفتش انا هذا المشكل ما امناش، انا كنقول ربما هاد الكيكه اللي ما صدقتش ليهم هما غتكون عندهم القلايه الهوائية بحال الشكل ديال ماما، كي قلت لكم انا عصبتني وكتبرد، حيت الا كانت كتبرد غتهبط لهم الكيكه وما غاديش تصدق ليهم. هذه انا اللي عندي هاد لوكسيكال كتبقى خدامه معاك حتى كتسالي شغلك، عاد كتطفى الحرارة automatiquement راسها، كتطفى automatiquement راسها، كتعطيك الحرارة ما كتخدميها انت ما حتى شي حاجة. يعني انا كنقول ال tactile احسن من اليدوية احسن. والدليل على ذلك راه كاينين شي اخوات الله يجازيهم بخير اللي باش كيعجبوني كيكتبوا التعاليق وكيتجاوبوا معاك، كتبوا لي بان وحده قالت لي حتى انا اختي انا عندي الراف ولكن عندي ال tactile، لان ال tactile مزيانه كتعطيك الحرارة اوتوماتيك، هي كتعطيك الحرارة كتوقف راسها. بالنسبة للكيكه جاتني اللون ديالها موحد، ما محروق ما حتى شي حاجة، كي حطيتها هي كي وريتكم ديال الحوت كي وريتكم اي حاجة اللون ديالها كيطلع موحد وكتطلع ليا مزيانه. ولكن الكثير منكم يعني كتبوا لي سواء في الفيديوهات القصيرة سواء في الفيديوهات الطويلة، كتبوا لي بان كيفاش الكيكه وشنو شنو درتي فيها، زعما العبار اللي درتي فيها درتها عادية جد عادية، يعني كيف كنديروا بحال داك الكيكه زمانيه ديال كاس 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 كامل الحاجة، كاس الزيت، كاس ديال الحليب او كاس ديال دانون، يعني كاس كاس سنيده. هادشي اللي درت فيها عادية وطلعت ليا مزيانه، ومازال ان شاء الله غادي نشاركها معكم باش تاكدوا مزيان. وبالنسبة les moules اللي كيقولوا لي les moules راه كيدخل فيها الزاج، كيدخل فيها ديال الحديد، كيدخل فيها ديال السيليكون، كاع داكشي اللي كيدخل في الفرانه البنات كله كتقدروا ديروه في القلايه الهوائية، راه ما تخافوا حتى شي مشكلة، راه عادي بحال اللي كديروه في الفران بحال اللي غديروه في القلايه الهوائية. غير الفران الفرق ما بينه وما بين القلايه الهوائية، الفران كيتعطل هادي بالزربه وكتكون عملية en face معاك وحداك، ماشي معنكشه بحال الفران، و en plus كتقلي بلا زيت. هذا هو الفرق اللي ما بين هذيك وما بين هذه. انا ملي ساليت البيتزات ديالي درت النص بالطون والنص بالكفته، هنايا حطيتهم. كي كتشوفوا ستفتهم على هذا الشكل هكا. هنا هزت ليا 4. كيف كنقول لكم ديما، علاش كنقول لكم خذوا الحجم الكبير، وكنبازي كنقول لكم خذوا الحجم الكبير. ها انتم يعني الحجم الكبير يلاه هز ليا 4 ديال البيتزات، 4 ديال البيتزات، يعني قطعتهم بداك les cercles اللي كيقطعوا البيتزا، كيقطعوا البطيبطات، راهم معروفين كيتباعوا في السوق. يعني الا درتو نتوما مثلا 2 ولا نقولوا كاع حتى 3 ولا حتى 4، يعني شحال غيهزوا لكم؟ وحده يعني ما كافياش. يعني 8 لتر يلاه هزت ليا 4 ديال البيتزات. ها نتوما غادي تشوفوا، وما كطولش باش تعجبني البنات، راها ما كطولش. شحال من وحده كنشوفها انا كتقول لهم خصكم تسخنوها، انا راه ما كنسخنهاش، راه في البلاصة غير كندير prise صافي وكنشعل في البلاصة، كطيب وكتسخن وطيب في البلاصة. هادشي باش قلت لكم انا الفرق ما بين ديالي وما بين ديال ماما. ماما راه عذبتني بزاف بزاف. هنايا كتشوفوا الحرارة، درت ال système ديال الفريت في البيتزا عادي، اما ديروا ال système ديال الفريت اما ديروا ال système ديال الكيك. وهذا الشيء كله غتبقاو مرة مرة ملي تحسوا بها طابت، مرة مرة جبدوا وشوفوا، راه تبقى تعطيكم الريحة، غتخرج لكم الريحة ديال هذا، حيت عندها بحال الشكل ديال petite fenêtre عندها اللور، كتبقى تخرج منه داك la vapeur، كتبقاو تشموا الريحة ديال الحاجة، بحال ملي كتبقى تقرب شي حاجة طيب كنبقاو نشموا الريحة ديالها صافي، وكتبقاو تحلوا وكتبقاو تقلبوا صافي. هنا بديت كنحط في الطبسيل، بداو كيطيبوا، يعني شاركت معكم كلشي، كنحاول نوريكم باش نتوما كتشوفوا النتيجة، حيت شحال من وحده كيجيب لها الله بان داك الشيء غير كذوب ولا راه والو. البنات راه انا ما كنكذبش نهائيا، والله شهيد على ما اقول، لا ما كنكذبش. اي حاجة كنديرها معكم كنحطها ومصداقيه الحمد لله. كانت ما كانتش شي حاجة علاش غنكذب انا، كانت صدقت راه صدقت، ما صدقتش ما صدقتش. انا هذه الحمد لله المبدا ديالي هكا، انا من اول الحمد لله مثلا عارفه راسي، متاكدة من راسي، ما تنكذبش صافي. هانتوما كتشوفوا انا بديت كنحط عاوتاني 4 الاخرين عاود. انا اصلا كندير غير هذا العدد اللي غناكلو داك الساعات وصافي. يعني درت شي 12 يمكن الحبة ولا 10 وقيله، شي 12 الحبة درت صافي. درت شي حاجة بالطون وشي حاجة درتها بالفروماج صافي. كيف كديروا الفروماج ديال الموتزاريلا، كي كديروا الفروماج العادي داك، بعض المرات كندير فيها الفروماج الاحمر. ها نتوما كتشوفوا هنايا باقي خاصة واحد شوية. حقا وقالوا لي البنات، جاوني التساؤلات بزاف، واش كتحمر لك حتى من الفوق؟ فعلا كتحمر ليا حتى من الفوق. هانتوما كتشوفوا كتحمر ليا من الفوق وكتحمر ليا من التحت. وكثير منكم اللي قالوا لي الكيكه واش قلبتيها، جاوني التساؤلات بزاف على هذا السؤال هذا. واش الكيكه قلبتيها؟ لا البنات انا ما قلبتش الكيكه، كي حطيتها حداكم، كي طيبتها، كي حليت معكم ال panier او السلة، حليتها باش تشوفوها هكذا، كي حليتها كي كتشوفوها، ما قلبتهاش نهائيا. ما بغيت نقلبها حتى بغيت نحطها في الطبسيل باش نوريها لكم كيفاش خرجت صافي، حيت عندي الحرارة انا كتوزع من الفوق وكتوزع من التحت. ما عرفتش انا الا كان نتوما عندكم هذا المشكل، انا ما عرفتش. المهم انا عندي كطيب ليا من الفوق وكطيب من التحت الحمد لله، حيت هذه كتسمى هذا قلايه هوائية، كتوزع الحرارة من الفوق ومن التحت. وديما جروها عندكم ملي تبغيو طيبوا، جرو خلي واحد l'espace يبقى اللور، ما تزحموهاش مع الحيط، حيت هي هكا كتبغي طيب، لان هي باش كطيب بالهواء، كخصها تاخذ واحد الهواء باش كتبقى بواحد الهواء اللي هو كثير، وكتوزعو باش كطيبنا داكشي اللي بغينا، ما تخليوهاش مزاحمه مع الحيط، وفي نفس الوقت كتخرج هذاك البخار اللي قلت لكم. هانتوما كي كتشوفوا ها الشكل، حاولت نوريكم الشكل النهائي كيفاش كتخرجهم البنات، كتخرج البيتزا. ومازال ان شاء الله هنا عاوتاني درت القطيبات ديال الدجاج. قبل ما نختم ما تنساوش ديروا ليا les j'aime، ما تنساوش ديروا j'aime بالنسبة للناس اللي كينساو ما كيديروش les j'aime. الله يجازيكم بخير. كنضرب تماره، راه ما كنحط لكمش غير حاجة وحده ولا جوج، كنحاول نجمع باش كندير لكم بزاف ديال الحوايج. فلهذا ما تنساوش ليا les j'aime ديال les j'aime والتفاعل ديالكم، الله يجازيكم بخير. صافي هنا حطيت القطيبات ديال الدجاج، هنا خديتهم مشرملين، بعض المرات كنشرملهم راسي وكنديرهم صافي. ولا بقات شي حاجة كنحطها بحال هكا من الفوق، ما كنحطهاش على اللحم مباشرة، كنحطها غير على العواد في الجناب باش كطيب حتى هي صافي. وداك الحرارة ديال الدجاج ديال القطيبات، راه كاينه هنا الحرارة.